ريفيلينو، قصة مباشرة هايلة ياسر، هايلة ياسر، قصة مباشرة هايلة ياسر من عتوقة. ريفيلينو وعتوقة، عتوقة ظرفية تجرح شوية في القصة هذه، باش نعاودوا نشوفوها من جديد بمكان اخر. شوفوا عتوقة كيفاش رجع، نعاودوا نشوفوا كيفاش طاح عتوقة، طاح على وجهه بالضبط. مراش حارس اخر في تونس ينجم يعوض هذا الحارس الكبير اللي في الحقيقة حب يظهر ايضا للفريق البرازيلي ان في تونس وفي افريقيا يوجدوا لاعبين عندهم قيمة دولية لبس بها. ماذا بيا نشوفوا من قريب الحارس اللي دخل، غازي يظهر لي، غازي نتاع النادي الرياضي البنزرتي.